اللي عندي la barre ديال ال PC ديالي، كاين شي واحد ما كيدخل لي البيرو هنايا، impossible. La base ديال الناس ولا ما كاين شي واحد هنايا، راه ما يمكنش هادشي هذا، ما يمكنش. ما يمكنش، غادي يكون 100% غادي صاحب الشركة هما اللي دخلوا لنا ال PC عاوتاني هنايا، خرقوا لنا في ال logistique logiciel اللي خسروه. ما يمكنش، ماشي راه normal، ماشي راه normal، لا ما يمكنش. يكونوا هادو صافي دوك الشركة هما اللي يديروا هادشي 100%، هما 100%. ما يمكنش هادشي هذا، هادشي ما يمكنش. والسي المدير اسمح لنا، طرق وهي طريقه كيجيبوا معايا. وتصنعوا لي تصنعوا لي، شوف شوف فاهمين معايا، فاهمين عليا، قولوا لي من دابا. والسي المدير راه خويا طريقه كيجيبوا معايا. وانت شكون هي الصبر ديالي من ال PC؟ وانت شنو هو الصبر ديالك؟ وهو يقصد لك والصبر والوثائق و les archives اللي كانوا لي في ال PC. يلا زمرهم ليه دابا. ازمر ليه السي المدير، ما شفت لا وثائق عليه. طلع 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 مني طلع مني طلع مني طلع مني. دابا هي الاولى، تحرك شويه. وقفين عليا دابا مالكم؟ وانت برك شنو دوك باش السي المدير؟ انا عندي الحق هنايا، برك ولا وقف؟ دابا برك ولا الريح؟ قال لك السي المدير برك برك، وقف وقف اللي قال السي المدير. اسمع. كلام اسمع. هو الكبير. اسمع شيخ، الله يرحم الوالدين، اسمعني نقول لك كلمات. شنو قرب PC فيكم نتوما جوج؟ هذا اللي قرب. انا اللي قص PC. اه، انت اللي قصدت. انا هو السي المدير. انت اللي قربتي ال PC. انا السي اه. المدير. انت. الصراحة ما عندي ما نخبي عليك السي المدير، صراحة هذاك ال PC راه ما كنقيسوش، عاد تندخل كندير nettoyage ال bureau. ال bureau سي بالله، ولكن داك ال PC كن nettoyer غير من برا. وإذا انت اللي قربتي ال PC. اقسم بالله سي المدير، البارح والله العظيم ما كنتش ناوي تندير nettoyage ال PC. داكشي اللي داخل لي فيه والله ما نيطوايتو. اقسم بالله الا ما رجعتوش ليا الاوراق والوثائق، les documents ديال ال PC ديالنا، نص نهار غنعطيكم، اقسم بالله. سي المدير كون هاني. والله يرحم الوالدين، نص نهار ودي نرضي عليك، نص نهار، نص نهار براسك، نص نهار يكون عندي هادشي، يكون عندي انا. قال لك نص نهار، نص نهار. كون هاني. كون هاني سي. طرق عليا وجهك. كون هاني. اش نقول لك؟ احتراماتي سي المدير. تعرف انت بدل نص نهار نقول لك. كلامك هو الكبير. مشكلة هذه. وكي غنديروا ليه؟ كي données هادو حنا ما والله الا خربقنا هذا المدير هذا، كي غنديروا ليه؟ تسنى تسنى تسنى، لقيت الحل. اجي هنا السي فريد، اجي معاك داوي. انت هو هذاك؟ هو هذا داك انت اليوتيوب. اش عارف؟ انت عارف. كتبقى تعاود. لا لا الاخوان، هو هذا هو انا. كي داير؟ دايرين بخير. الجيمات. الكومونتير. والتيك هو هذا كلشي. هو هذاك. بارطاجي. كدير داكشي ناضي. هو هذاك روح. ما كذوب لا والو. عندنا واحد ال programme فوق. إيه. غادي تقضي معانا وتزيد بحال. هانتوما هاد المشكل اللي عندك انت غادي تكتبوا لي في ال commentaire. زيد. وانا غندير لكم شي فيديو فيه الحل. يلا الله يعاونكم الدراري. وتاجي هذا الحل شريف، اش من commentaire ولا commentaire؟ عندنا شي بزاف كومونتيرات فوق. يلا نطيروا الكومونتيرات ونشوفوا الحالة. بلا تدري. زيد جلس تما، اسمع جوج كلمات غنقولهم. ال PC على الفوق مشى داكشي تسوبريما، والمدير الا جا ما لقاش داكشي غيمسح بينا البلاط الارض. سمعتي اش قال لك؟ راه المدير خاصو يجي يلقى كلشي ناقص. وانت علاش كتعاود الهضرة؟ علاش؟ خلينا نبني ليه. حتى تفاهموا وغنرجع عندكم كل واحد. وانت اجي لينا داكشي اللي الفوق حلو عندك انت، يا غتحلو ولا نحلك البيزيكرات ديالك. زيد معايا، زيد معايا، تعمل هنا. ها حنا جينا للبيرو، ها الكرسي، ها ال PC، الله يجزيك بخير. عندك جوج دقائق. يلاه سير قبل ما يجي المدير. تروناش، تفضل. تاشي انت بالغازي، تاشي من هنا، ماشي انت ال PC انت. يلا شوف لينا اش خربقنا تما. تفضل الله يجزيك بخير، هذا هو صاحبك. احنا نشوفوا واش غيدير لنا، يولي خارج علينا، هو اللي جاي المدير ولا. تفضل تفضل انت، الله يجزيك. جلس جلس، حنا نبقاو واقفين، ما عندناش خربقه. علمني شوف لينا شنو صافي. ال PC ما فينا كل والو. لا بس البيرة ما فينا كل والو، انت بغيتي تخربقنا مع السي المدير. انت المدير غيجي يقول له عندك تعطل. اذن اول حاجة الاخوان كتدخلوا ال logiciel سميتو Recover My File، غنخلي لكم التحميل ديالو في صندوق الوصف. بعد ما كيتفتح لنا ال logiciel بهذه الطريقة كيعطينا خيارين. الخيار الاول اما كتروشيرشي على clé USB، carte mémoire او لا disque dur externe، على حسب انت اشنو عندك وشنو بغيتي تروشيرشي. والخيار الثاني هي اللي كنتي باغي تروشيرشي غير من ال PC ديالك. بحال هاد الجوج هادو قال لك مشاو لهم les documents ولا ما عرفتش مشى لهم les archives. المهم ندير next. هنا كيعطيني الا كنت مقسم ال disque dur على جوج كيعطيني هنايا، ما كنتش مقسمو على جوج كيطلع ليا غير واحد. donc انا كندير غير واحد، ندير si. واحد القضية راه يقدر هنا واخا تكون مقسم ال disque dur على جوج يطلع لكم هنا غير C. donc الا عزلتي الخيار الثاني اللي عزلنا في الاول، نوريكم الا عزلنا هذا الخيار هذا راه يقدروا يطلعوا ليا هنايا بجوج. donc انا غنعزل هذا، voilà هو طلع لي دابا هنا غير واحد حيت انا غنروشيرشي غير على ال C. ندير next، وهنا عاوتاني كيعطيني جوج ديال الخيارات. الخيار الاول هو كيقول لك نروشيرشي على كاع دوك les fichiers، دوك ال documents اللي عندك تما طواسه ايتها حاجة. والخيار الثاني كيعطيك تعزل انت شنو بغيتي. donc بحال مثلا بغيت تصاور، بغيت document، بغيت كنمشي انا نقلب على document، ولا كانت عندنا شي حاجة ديال les archives، les emails ولا هذا، كنكوشير وكندير start. مباشرة ملي كنكليك على start صافي هو كيبدا يقلب على كاع الطواسه ديال الدنيا والدين اللي عندي انا في هاد ال disque dur هذا. كيبدا يقلب. انا غادي نسكيبي باش ما نضيعش الوقت، انا عاد كنشرح لكم. donc انا نكليكي على skip، OK، ونانيلي هادو. voilà ها هو دابا عطاني كاع الطواسه ديال الدنيا والدين. هنا الا بغيت نعزل مثلا تصاور، فيديوهات، مثلا تصاور، كنمشي كنكليكي على التصاور. ها هو شد لي هنايا 8 ديال التصاور. مثلا نشوف هاد التصويره هادي اشنا هي. هنا كيعطيني ال image ديالها باش الا كانت هي ديك اللي بغيت نكوشيها، ما كانتش نديكوشيها. المهم كنكوشي على هذيك اللي بغيت نهز. هادي بالنسبة للتصاور. اما بالنسبة للدواسه راه كيهزهم جملة حب وتبن كما كنقول. مثلا نشوف انا هاد ال dossier هذا اللي فيه غير مثلا un fichier، كنكوشيه بحال هكا وكنكليكي على save. كنكليكي على save في الجنب ديالها هنايا. هنا كاين save وكاين save as. انا ندير هاد save هادي. voilà فاش كنكليكي على save automatiquement كيقول لي فين بغيتي تحطو. كنكليكي على هاد browse وكنحط فين بغيت نحط ال dossier. مثلا نحطو في هاد récup، هاد récup انا اللي صوبته. نكليكي على OK، ندير OK مباشرة. دابا راه تحط ليا في داك ال dossier ديال récup. دابا غنمشي لداك ال dossier ديال récup ونشوفوا واش تحط ولا لا. كندخل لل C، voilà هما تحطو. donc هو هذا ال dossier اللي حطيت ها هو تحط ليا هنايا. كريي هو dossier، واخا انا كرييت ليه dossier وسميتو récup، هو كريا dossier راسو سماه C. غندخل لل C غيطلع ليا بحال هكا، وهكا كنكون ريكوبيريت les documents ديالي اللي مشاو ليا. صافي كيفاش صافي؟ الملفات وكلشي ديال الشركة رجعت ناضي كلشي ناضي صافي، كلشي كاين في داك ال dossier، كلشي مزيان ما تخربقناش. الله يجازيك بخير. يمكن يمشي بحالي. تفضل. شكرا. والله يجازيك بخير. تبع ليا انت، تبعو وصلو. عيط ليه، عيط ليه. اش هادشي نسى ليا هنا، اش هاد البسطام هذا ولا شنو هاد التخربيق هذا؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. فينك بالله؟ تتسنى، تسنى دقيقة، تتسنى. رجعتوا لي داك شرطه، رجعتوا لي داك الشيء ديال ال PC. سي المدير كلشي ناضي. ها؟ كلشي. انا غنفيريفي وغنشوف. راه حيد لي من هنا. كلشي. يلا كل واحد يخدم، الله يرضي عليكم. كلشي الفوق. يلا هي الاولى. فوق.